السلام عليكم، فيديو جديد، جولة جديدة من مرجان. بصحة فطوركم وعواشر مبروكة ان شاء الله يا ربي، ومبروك عليكم الشتيوة. فيديو جديد، جولة جديدة مع سعادة تيفي من مرجان. غادي نبدا لكم هاد البلاصة هادي فين كاينه الهميزات مطرطقين صراحة، la pantoufles كيحمقوا. الثمن البنات ابتداء 30 درهم. هاتينا بالبانطوفه هكذا مزيونه ديال الدار. نتوما كتعرفوا كيعجبنا نبدلو واخا يكونوا عندنا في الدار، انا صراحة كيحمقوني. المهم الجولة غادي تبدا من هنايا. غادي نصور لكم بانطوفات، غادي نصور لكم سبيطات مزيونين، غادي نصور لكم المهم حاجات باثمنه جد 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 مناسبة البنات. المهم اللي بطبيعة الحال اللي كيعجبو يشري من مرجان، حيت كاين بزاف الناس كيشريو من بلايص اخرين، ولكن انا صراحة جبرتها هميزه هنايا وقلت نصور لكم. كاينه بانطوفه ديال الرجال، ديال النساء، ديال العيال صغارين، ولكن ما عرفتش في هاد الفيديو هذا واش صورت لكم بانطوفه ديال العيال صغارين، ولكن كيف ما قلت لكم الثمن مناسب، يعني طيحوا الثمن بزاف في البانطوفات. نتوما كتعرفوا دابا صافي شهر 3 كيبدا يتبدل الجو، ولكن كاين اللي كيشري الحاجة وكتبقى له جديدة مرة اخرى، ولا يعطيها cadeau ولا. المهم غادي تشوفوا غادي يعجبوكم صراحة، انا عجبوني. كاينه هنايا بزاف ديال الاشكالات بطبيعة الحال، كل واحد شنو غادي يعجبو، كل واحد كيفاش كيعجبو. بانطوفه مثلا انا كيعجبوني صراحة ديك، ما كيعجبونيش ديك الغلاطين هكذا، كيعجبوني شوية يكونوا هكذا خفافين. هادو ديال الرجال كتشوفوا هنايا. المهم صراحة تا هو الثمن مناسب، كاين ديال 80 درهم. هاهي فاينه هي هادي اللي في قهيوي ولا في المغوا، هادي ب 80 درهم. هادو ديال الرجال مزيونين. ملي كيكون الضو بزاف هكذا بغرض الكاميرا ما كيبانش الثمن. كاين هادو كيف ما كتشوفوا ب50 درهم، ها هما مزيونين. وبالنسبة للطايات راه كاين من 40 39 حتى بالنسبة للرجال حتى 44. كاين هادي عاوتاني حتى هي ب50 درهم سخيخنه. كاينه هادي الثمن ديالها اللي هو 60 درهم. كاينه بزاف د الاشكالات كيف ما شفتوا معايا، وزعما بغيت نتقل يدي هيدا باش تشوفوا وتستافدوا. كاينه هاد كيف ما شفتوا، كاينه هادو اللي هو الثمن ديالهم ب130 درهم. شفت بزاف الناس هزوا منهم من هنايا من هاد الجهة هادي. طبيعة الحال كل واحد الاذواق كتختلف، كاين بنادم اللي عاجبو كاين اللي ما عجبوش. المهم انا كنصور لكم بالنسبة للناس اللي غادي يعجبوهم هاد الفيديوهات اولا هاد الجولة هادي. كاين هذا الصبيبط هذا مزيون مزيون ورطيب دابا بنات، عزيت هكذا في يدي، والثمن ديالو ب180 درهم. شفتوا هكذا. المهم بالنسبة للناس اللي ما كيقدروش يلبسوا شي حاجة عالية، هادو مزيونين، هادو راه معروفين كلشي كيشريهم. كاين هاد التشكيل هذا، وكاين واحد التشكيل اخر نصورو معكم حتى هو مزيون عجبني. كاين هاد les sabots هذا، كاينه هنا د النساء وكاينه د الرجال، كاينه هادو اللي عاملين 120 درهم. كاينه المهم الاثمنه كيف ما قلت لكم كتختلف. كاينه هاد les sabots هذا حتى هو مزيون هكذا 120 درهم حتى هو. كاين هذاك اللي حداه ب90 درهم. المهم كاينه فين تختاروا على حسب الجيب ديالكم نتوما شنو حبيتو. كاين هاد الصبيبط هذا رطيب ومزيون وخفيف، هذا صيفي بطبيعة الحال، والثمن ديالو اللي هو ب100 درهم. صراحة انا عجبني la couleur مزيون اللون مزيون. وكاينه هادو اللي حدا هكذا حتى هما خفافين، هيدا خفافين مرة. هادو تلبسهم هيدا في رجلك بحال اللي ما لابسه حتى شي حاجة. والثمن ديالهم صراحة قل من 100 درهم، عاملين 70 درهم. المهم نتوما كتشوفوا بعدا كيف دوزتوا رمضان ديالكم، ان شاء الله تكونوا كدوزوه ناشطين راشقه لكم، ما سخفانينش بالكوزينه. كاينه هادو عاوتاني هاد البانطوفات هادو مزيونين، عاود هادو مزيونين الشكل ديالهم كيحماق هكذا، لا صغارين وبطبيعة الحال حتى الناس كبار كيعملوهم هكذا، كيعملوهم هكذا في الدار كيسخنوا الرجيلات ديالهم. الثمن ديالهم ب60 درهم عاملين هادو. كاين اخرين عاوتاني هادوك اللي في gris، كاين المهم فيهم coloris. كيف ما قلت لكم بغيت نصور يعني نساو الرجال والصغارين وكل شيء، باش اللي حاب شي حاجة يمشي يديها. هادو مزيونين، هادو في gris كيحمقوا، الثمن ديالهم 50 درهم ديك بانطوفات. شفتوا؟ كاين حتى هادو مزيونين 120 درهم. كاين هادو اللي في ال grenat عاملين تا هما 50 درهم. المهم الاثمنه كنظن واضحة في الفيديو، غير كنبغي نفكركم في الثمن وصافي. بالنسبة للناس اللي ما بالهمش الثمن كنقول لهم. وهنايا جوزنا موطع ديال الدقيق بطبيعة الحال، ولكن صراحة نقول لكم بالنسبة للفينو هنايا الثمن ديالو عاملينش فيه زعما شي solde ولا شي حاجه، الثمن العادي ديالو كيف ما كتشوفوا راه باين وواضح في الفيديو الاثمنه. بالنسبة للفينو البنات راه كاينه واحد التخفيض كيحمق في ديك كازيون ماركت، عاملين تخفيض في الدقيق ديال الفينو. راه ماشي اشارة ولا شي حاجة بنات، غير بالنسبة للناس اللي كيستعملوا بزاف الفينو راه كاينه تما عندهم ثمن مناسب. كاين هنا دقيق الكامل كيف ما كتشوفوا هنايا عامل ب97 درهم 10 كيلو. المهم انا قلت لكم ما عاملين شي زعما شي تخفيضات في الدقيق هنايا، ولكن كاينه فحال هكذا ملابس والاواني ديال المطبخ راه كاين ما يدار، خاص غير الجيب يكون عامر وما تشريوش بزاف ديال الحاجات، راه عرفتوا رمضان ما غادي تحتاجوهمش بطبيعة الحال، كتبقاو حاصلين فيهم في الكوزينة والله. المهم انا كنوري لكم شنو كاين هنايا ونتوما شوفوا الاثمنه اللي كاينه. يعني ارخص حاجة عندهم هنايا هو الدقيق ديال الفرصة ولا دقيق الحلويات، هذاك هو اللي كاين هنايا، الثمن ديالو جد مناسب، وتقريبا دائما كيكون بثمن مناسب الدقيق ديال الفرص بطبيعة الحال ولا ديال الحلويات. وحنايا اكثرية دابا كنحتاجو هكذا الفينو ولا الدقيق، يعني ديك.